ديري جوج حامضات اولا جوج ليمونات في واحد الكوكوط مع زلافه ديال سنيده يطرو د الماء. بالنسبة لا كان دايرين جوج ليمونات حلوين نقصوا داك السكر، اللي الناس اللي ما كيبغيوش السكر بزاف. انا نعطيكم القياس ديال الحامض. المهم جوج حامضات يكونوا كبارين بالقشره ديالهم، كديروهم كتغسلوهم مزيان، كديروهم في الكوكوط، كديروا معاهم زلافه ديال سنيده ويطرو د الماء، وكتسدوا عليهم وكتخليهم من 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقة من بعد الصفار. المهم حتى كيهرى مزيان. من بعد ما كنحيدوهم وكنحيدو لهم داك غير العظومه وكنطحنوهم مزيان، وكيولي واحد المركز كنخلطوه مع 4 يطرو د الماء، يعني كيولي لنا هنا 5 يطرو ديال العصير، كيجي زوين بزاف. انتم شفتوا القوام ديالو، هنا مخلطه الحامض والليمون. المهم نتوما ديروا كاس ديال الليمون اولا نص عصير حامضه مع شوية، كملوه.